بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع تركيب دالتين. نأخذ نموذج لفرض فرض رائع. f و g دالتان معرفتان كما يلي: f x تساوي x مربع ناقص 2 g دي x تساوي جذر x زائد 2. السؤال الأول: عين مجموعة تعريف الدوال f و g. f دايرة g دايرة f. ركزوا معايا يا جماعة واسمعوني مليح واش راح نوصل. هنا كاين نماذج هادي فيها كيلكو بياج كيما نقولو، ركزوا عليها. اف معرفة من أجل كل اكس ينتمي إلى ار. معناتها هنا لا يوجد العبارة، هنا الدالة هذه عبارة عن ثلاثي حدود، تسمى معرفة على ار ما فيها لا جذر لا كسر. إذا دي اف ماذا تساوي ار. تقدر تكتب هذه طول بلا ما نشرح. بالنسبة لجي دالة جذرية لازم ما داخل الجذر أكبر يساوي جي معرفة من أجل كل عدد حقيقي إكس ينتمي إلى آر و ما داخل الجذر إكس زائد 2 أكبر يساوي صفر. معناتها ما تكتبليش الجذر موجب، الجذر على بالي موجب، لازم لي في نصو، ما لازمش يكون سالب. هنا إكس زائد 2 أكبر يساوي صفر، ما معناه؟ معناتها إكس أكبر يساوي ماذا؟ ناقص 2. إكس ينتمي إلى آر و إكس أكبر يساوي ناقص 2. معناتها مجموعة التعريف هنا واش قالت لك دير ناقص 2 تروح حتى النحو اليمين، معناتها هذا على يسار ناقص 2 بكل يشطب. إذا هنا دي جي ماذا تساوي ناقص 2 زائد ما لا نهاية. هاد الأمر يا جماعة كنتو تعلمتوه. دوك ركز لي على مجموعة تعريف دوال مركبة وتركيب الدوال. صح. هايا دي اف دايرة جي، غير هاك الخط دي اف دائرة جي. خي قلنا نكتب اكس هنا باش تبقى المرصاص ونبدا القراءة تاعي من اليمين. واش نقول هنا؟ نقول اكس تنتمي إلى دي جي و في زوج جي دو اكس تنتمي إلى دي اف. صح. عوضنا دي جي عندك هاك لقيتها نتا قبيل، دي جي اكس ينتمي إلى ناقص 2 زائد ما لا نهاية. هذه هي دي جي تاعي هاهي. و جي دو اكس عبارة، تصاوني العبارة تاع جي دو اكس نمدوها لك. جذر اكس زائد 2 واش بيه؟ ينتمي إلى دي اف، ينتمي إلى دي اف واش هي ار. تسمى كيما درنا في الفيديو السابق، عوض دي جي عوض جي دي اكس عوض دي اف، والجديد تلقاه لهنا في منين ينتمي، هنا تلقى الجديد. ركز معايا مليح. إذا الجذر ينتمي إلى ماذا؟ إلى ار. واش معناتها جماعة الجذر ينتمي إلى ار؟ نفس الهضرة اللي هضرنا في الفيديو السابق. هنا الجذر حقيقي، عدد حقيقي، تسمى يمكن حسابه. واش معناتها يمكن حسابه؟ تسمى لازم يكون واش؟ يكون معرف. تسمى هذه كيف نترجموها؟ هذه الجديد قلنا بكل تلقاه لهنا، هذه برك كيف نترجمها؟ الجذر لازم يكون معرف. واش نكتبو هنا؟ اكس ينتمي إلى ماذا؟ إلى ناقص 2 زائد ما لا نهاية. و هنا الجذر باه يكون حقيقي يجب أن يكون معرف. معناتها جذر اكس زائد 2 معرف، جذر اكس زائد 2 معرف، بمعنى يمكن حسابه. هذا واش معناتها عدد حقيقي. واش نقول هنا؟ اكس ينتمي الى المجال ناقص 2 زائد ما لا نهايه، وهذا باه يكون معرف لازم ما داخل الجذر اكس زائد 2 اكبر يساوي صفر. واش معناتها؟ معناتها اكس اكبر يساوي ماذا؟ ناقص 2. ما معناه؟ معناتها هذا شوف اش قال لنا. الشرط الاول هذا قال لنا نديو ناقص 2 نروحو نحو اليمين هاك. والشرط الثاني قال لك نفس الشيء، هو الثاني نفس الاجابه، قال لك نديو ناقص 2 نروحو نحو اليمين. اذا مجموعه التعريف دي اف دائره جي ماذا تساوي ناقص 2 زائد ما لا نهايه. انتهى. داكور فهمناها. تسمى هنا تقول لي كيعود عندنا كسر ينتمي لار، تسمى لازم نقولو كسر معرف. جذر ينتمي لار تسمى نقولو جذر معرف. نعم هذيك هي. هاي دوكا كي تحسب العبارة تتأكد من صحة الإجابة. بصح تولى كاينين دي بياج، كاين فخ. هاي اف دائرة جي دو اكس تساوي ماذا؟ تساوي اف عارضة جي دو اكس. واش تفهمنا يا جماعة؟ دوكا هنا دوك ندعمكم بالتمرين فيه غير التركيب تاع الدوال، علاه باه تتمرن باه تتعلم مليح. هاي يا جماعة هنا الحرف اللي خارج العارضة هو اف، هذا هو اللي يوجهنا، تفهمنا بلي هذا هو اللي يوجهنا. هذا واش قاعد يقول لنا دوكا؟ قال روحوا لاف، نروحوا لعبارة اف، بصح ما نقولوش اف دو اكس، نقولو اف دو جي.
بمعنى هنا عوض لي الإكس هادي باه تعوضها بجي خلاص. هيا كي نقول اف دو جي واش راح نلقى جي دو إكس كامل مربع نقصو لها 2. هاي عوض جي بما يساويها. كي نعوضو جي بما يساويها واش راح نلقاو؟ جذر عندي إكس زائد 2 هاي مربع نقصو لها 2. حذاري أو هذا هو الفخ، هذا هو البيج. هنايا قبل التبسيط يا جماعة قاعدة قبل ما تبسط أو تستعمل مجموعة التعريف غنسقسيك هنا. انت هذا الجذر هذا خي حنا اللي نضمنو النتيجة خي كقريت كما أنا قلت لك هنايا تربيع خارج الجذر، أو انت اللي تضمن لي المقدار هذا بلي يكون موجب ولا معدوم. تسمى ما هو الشرط هنا وكسيه تكون العبارة هذه معرفة كي يعود إكس زائد 2 أكبر أو يساوي صفر. إذا هنا واش تقول لي؟ تقول لي اف دائرة جي دو إكس واش تساوي؟ اختصر على روحك بصح حط الشرط يبقى يتبعني الشرط ما تكونش اجابتي فيها تناقض. واش راح نلقى؟ اكس زائد 2 ها هي اكس زائد 2 ناقص 2. ما تنساش و بشرط. ما هو الشرط؟ هو اكس زائد 2 اكبر او يساوي ماذا؟ صفر. تسمى الشرط هذا يبقى يتبعنا. روح كمل. عطينا النتيجة الأخرى اف دائرة جي دو اكس تساوي ماذا؟ ناقص 2 تلغى مع 2 تساوي اكس بصح بشرطها. بشرطها ما هو الشرط؟ قلت التنين هذه هنا اكس أكبر يساوي ماذا؟ ناقص 2 بمعنى اكس ينتمي المجال ناقص 2 زائد ما لا نهاية. دوك أنا كي نشوف النتيجة هذه كي نشوف النتيجة هذه هي النتيجة. كي نشوف النتيجة هذه هاك هذا كون ما كتبتليش انت الشرط، كون هذا ما كتبتوش، كون قلت لك هذا ما تكتبوش عندك فيه، ما هي مجموعة نسقسيك على مجموعة التعريف واش راح يكون مجموعة التعريف هنا واش هي ار. تسمى راح تولي متناقض مع روحك. قبيل قلنا اخي كيما يقول هذا كيما تلقى انت هنا قلنا مجموعة التعريف ناقص 2 زائد ما فيها حتى نقاش. تلقى العبارة هنا بعد التبسيط مجموعة التعريف ناقص 2 زائد ما تلقاش حاجة خلاف. إذا كان لقيتها حاجة خلاف راك طحت في الفخ. الفخ هنايا هام جدا. حذاري عين هنا ضع الشرط قبل التبسيط. خير نختصر لك. ضع الشرط لا تنسى ضع الشرط قبل التبسيط سينو كلشي يجيك غلط. تلقى كلش تلقى تناقض في الإجابة تاعك. ما تنسناش هادي برك. هذا هو البياج الوحيد اللي كاين في الدار المركبة. ما تطيحش في البياج هذا برك وخلاص. خدمك تتعلمها بالممارسة تتعلمها. سي بون فهمنا هذه. هل يوجد تناقض؟ دوك انا كون سقسيك هكا كون غطي الشرط نقول لك ما مجموعة التعريف تقول لي في حين هي كون تحط انت الشرط وتتبع هضرتي تلقى كيما قال هذا كيما يقول هذا. معناتها مجموعة التعريف تاع اف دائرة جي واش هي ناقص 2 زائد ما هي الشرط هذاك اللي حطيت. ما لازمش تكون متناقض مع روحك. نروح نعكسوها ودوك تلقى نخدمو بنفس الطريقة وما تلقاش تناقض باذن الله. ما تلقى حتى تناقض. هاي عاودوا يا جماعة الفيديو كون تلقى اي مشكلة سأل واش حبيت نجاوبك. سأل واش تحب. هيا ما هي مجموعة التعريف جي دائرة اف دي جي دائرة اف. هاي ما هو الشرط هنا. يا جماعة واش نقول؟ قلنا دوك هادي تحب ما تزيدش تكتبها تا اكس ونجاوبو هكا نبداو من اليمنى ونروحو. دوكا صاي تعلمت. قول اكس ينتمي الى دي اف و في زوج اف دو اكس تنتمي الى دي جي. نروح اوكي. عوضنا هادي وهادي وهادي. راح نعوضهم. واش نكتب؟ اكس تنتمي الى دي اف واش هي ار تنتمي الى ار. هادي دي اف تاعنا واش هي ار وهادي واش هي خي ناقص 2 زائد ما لا نهاية. و اف دو اكس اللي هي اكس مربع ناقص 2 تنتمي الى ماذا؟ الى دي جي الى 2 زائد ما لا نهاية. اللي متبع لي فيديو تاعي كامل هادي يا جماعة اللي كان تشفاو قلت لكم هادي تحول الى يا معادلة يا متراجحة. على كان الاختيار تاعي على هذا النموذج
هنا باه تشوف جميع الحالات. في الفيديو السابق هضرنا على المعادلات، درك هنا نبدل لك نهضروا على المتراجحات. هذه ما لا جمعت تحول الى متراجحه. متراجحه. ها واش نكتب؟ نكتب اكس ينتمي الى ار، و هنا كيقول لك القوس ياخذ القيم من 2 وروح حتى زائد ما لا نهايه. تقدر تبدلها انت هاك، تقدر تكتب اكس مربع ناقص 2 اكبر او يساوي 2. الكتابه هذه وهذه كيف كيف، هذه مجال وهذه حصر، هذا مكان. متراجحه. اذا اكس ينتمي الى ار، و ها واش نقول هنا؟ نرجعوا المعادله ماذا؟ نرجعوها صفريه. نرجعوها صفريه. هذه اكبر يساوي ماذا؟ ناقص 2. هذه ناقص 2 عفوا، ناقص 2. هاي هات ناقص 2 هذه هنا، هاتها هنا. واش راح نلقى؟ اكس مربع ناقص 2 زائد 2 اكبر تساوي ماذا؟ اكبر تساوي صفر. هنا 2 تلغى مع ناقص 2، اكس تنتمي الى ار و اكس مربع اكبر يساوي صفر. هذا الامر هذا عدى علينا، هذا عدى علينا في التمارين. واش راه في الكتابه اكس مربع اكبر يساوي صفر محققه دوما. مادام هذه محققه دوما، ها ماذا نقول؟ معناتها اكس ينتمي الى ار، يعني اي عدد حقيقي تربعو راح تلقاه موجب، مش راح تلقاه حاجه خلاف. تسمى هذا ثاني ما راح ينحي لنا والو. اذا هنا مجموعه التعريف دي ها جي دائره اف ماذا تساوي؟ تساوي ار. راح نحسبوا العباره المركبه. دوك ما تلقاه حتى مشكل، دوك ما تلقاه حتى حاجه تقلقنا. ركز. ها جي دائرة اف دو اكس تساوي ماذا؟ جي عارضة اف دو اكس. جي عارضة اف دو اكس. الحرف اللي خارج العارضة هو اللي راح يوجهنا. راح نروحو لجي، يقول جي دو اف. جي دو اف يعني نكتب هنا اف وهنا نكتب اف. إذا واش يساوي لنا؟ جذر تربيعي. واش نكتب هنا؟ اف دو اكس ونزيدو لها 2. نزيدو لها 2 تساوي ماذا؟ جذر عطينا اف اكس هي اكس مربع ناقص 2 ونزيدو لها 2. هذه اللي بالحمر هي اف دو اكس. هنا 2 ملغاة مع ناقص 2، الناتجة واش تساوي لي؟ جذر اكس مربع. هنايا هاي نسقسيك تجاوب. كون نحط في بلاصة اكس رقم سالب اخي عادي، هنا ناقص 3 مربع تخرج 9 نورمال معرف. وكون نحط حاجة موجبة معرفة وكون نحط صفر معرف، تسمى هنا لا توجد قيم ممنوعة. هنا لا توجد قيم ممنوعة. لماذا؟ لأن إكس مربع دوما أكبر يساوي صفر. ما تقدر تبسط ما تحط لي حتى شرط يتبعني، ما كان حتى حاجة تتبعني. هنا كيعود التربيع داخل الجذر. واش قلنا جماعة؟ بريبارينا لها هذه من قبل. تحط قيمة مطلقة ولا ما تحطش؟ تحط. إذا الناتجة تساوي القيمة المطلقة لماذا؟ لإكس. هاي العبارة تاعي. جي دائرة اف دو اكس ماذا تساوي؟ القيمة المطلقة لإكس. ما هي مجموعة التعريف هنا؟ هل توجد قيم ممنوعة؟ لا توجد. لماذا؟ لعدم وجود كسر ولا جذر. إذا فعلا هنا دي جي دائرة اف ماذا تساوي؟ تساوي ار. ما كان حتى رقم اللي يقلقنا، هذا ما كان باختصار شديد. فاهمين يا جماعة؟ في رأيك هل جي دائرة اف تساوي اف دائرة جي؟ نعطيك خلاصة الساعة قبل ما نسألك السؤال، ولا نقول الساعة الخلاصة. شوف واش لقينا. لقينا اف دائرة جي دو اكس تساوي ماذا؟ تساوي اكس. ومجموعة التعريفها دي اف دائرة جي تساوي ماذا؟ ناقص 2 زائد ما لا نهاية. واش لقينا ثاني؟ وجدنا أيضا جي دائرة اف دوكا العكس دو اكس تساوي ماذا؟ قيمة مطلقة لإكس. واش ثاني؟ ومجموعة التعريفها دي جي دائرة اف واش تساوي؟ تساوي ار. السؤال هل جي دائرة اف تساوي ار دائرة جي؟ وعلل الجواب باين. الجواب باين. مجموعة التعريف ديجا ماهيش مليحة. قال هنا بما ان دي جي دائرة اف تختلف عن دي اف دائرة جي،
ما معناه؟ معناه الدالتين غير متساويتين اف دائرة جي تختلف عن جي دائرة اف. سي بون. هذا جماعة فرض طاح في السنوات الماضية. من المفروض والله أعلم راكم فاهمين طرا بيان، خاصة اللي تبع معايا من أول فيديو. زيدوا راجعوا وثبتوا المعلومات. اللي يحتاج أي سؤال سأل واش حبيتو بإذن الله نجاوبوك. حطنا سؤال برك في التعليق وخاطئك. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.